دروك نشوفوا اشكال اخرى من les suites. Des fois يقولنا étudier la nature de cette série، يعطينا la somme de 2 sur 2 puissance n sur 3 puissance n plus 1. وهنا قلنا بلي درسوها، معناتها n هنا تبدا من n égale 0 jusqu'à l'infini. قلنا شوفوها est-ce que راهي converge، est-ce que راهي diverge. هنا شنديرو؟ هذه نديرو لها l'équivalence. هذه شتكافئ؟ هذه تكافئ الحد الأكبر في البسط اللي هو 2 puissance n sur الحد الأكبر في المقام هو 3 puissance n. التكافؤ هذا باش تتحقق إذا راك نيشان، باش تحقق هذا يكافئ هذا، خاطر حنا درنا الحد الأكبر الحد الأكبر. إذا بغيت تتحقق بلي هذا فعلا يكافئ هذا، شدير؟ دير la limite تاع هذا على هذا، كما تولي 2 puissance n sur 3 puissance n. اي تكافؤ دير هذا، اذا كان هذا يكافئ هذا معناتها هذا على هذا يساوي الواحد، la limite تاعه اذا كان يساوي الواحد راهي، لا، راهي التكافؤ تاعنا راه نيشان 3 puissance n plus 1. وهذه n bien sûr tend vers l'infini est égal à la limite de 2 puissance n sur 3 puissance n sur الحد الأكبر 2 puissance n sur الحد الأكبر في المقام اللي هو 3 puissance n. هذه تروح لنا معايا est égal à 1. Donc هذا l'équivalence راه نيشان. إذا بغيت تحقق أنت، نولو la série تاعنا، قلنا هذه 2 puissance n sur 3 puissance n، هذه نكتبوها بالشكل 2 sur 3 puissance n. هذه راهي série géométrique. يعني série géométrique كيما نقولوا حنا متتالية هندسيه، دائما تكون convergente. Convergence، دائما série géométrique تكون convergence. كي يعطيك من هذه الشكل، دروك غادي كون يعطينا، يمشي يعطينا la somme de 1 sur n plus ln 1 plus 1 sur n carré، قلنا نشوفوها لا راهي converge ولا راهي diverge. N égale à 1 jusqu'à l'infini. هذه la somme شتساوي لنا؟ La somme de 1 sur n plus la somme de ln de 1 plus 1 sur n carré. La somme تاع 1 sur n et diverge car alpha est égal à 1. Série de Riemann. Série de Riemann. Et la somme de ln 1 plus 1 sur 1 carré. Développement de Taylor. Développement limite اللي هو النشر المحدود تاع ln 1 sur 1 carré 1 plus x، هذه تعتبر x، هذه يعني l'équivalence تاعها هو 1 sur 1 carré اللي هو هذا، هذه تكافئ هذه. دير la limite تاع d تساوي d، la limite تاع d على d تسيبها الواحد، كون دير la limite d على d تسيبها الواحد، تسيبها تحقق l'équivalence تاعنا، معناتها هذه 1 sur 1 carré. Donc la somme de 1 sur 1 carré est converge car alpha est égal à 2 supérieur à 1. Série de Riemann. دروك هذه صبناها converge، معناتها هذه صبناها converge وهذه صبناها diverge، هذه متقاربة وهذه متباعدة، المجموع تاعهم شي يعطينا؟ يعطينا diverge. Donc la somme de 1 sur n plus ln 1 plus 1 sur 1 carré et diverge. Car converge plus diverge est égal à quoi? Diverge. خاطش هادي متباعدة، حية متباعدة بزاف زائد حية قليلة اللي هي converge، معناتها تعطينا diverge باينة. دروك نشوفو كون يعطينا هكا، يعطينا la somme، يعطينا la somme هنا de cosinus 1 sur n. دايما كي يعطيك ال cos ولا ال ln دايما دير développement limite تاعها باش تدرسها. هادي ال développement limite تاعها 1 sur n غادي تلقاها بزاف تاع 1 sur n. هنا قادر دير la limite directe، دير la limite directe هنا، هادي ما ديرها la limite de cosinus 1 sur n، n tend vers l'infini. هادو حالات خاصة، هادو 1 sur n، n tend vers l'infini، معناتها واحد على l'infini zéro، cosinus zéro c'est un. بصح هنا درنا la limite directe، هادي راه différence à zéro. دايما كي نديرو la limite directe بلا ما نطبقو، غير بلا ما نديرو قانون ولا نقارنوه بال zéro، الا كان يساوي ال zéro ولا ما كانش. هنا راه différent à zéro، معناتها راه diverge. نروح نشوفو المتتالية. كي يعطونا متتالية ويقولنا شوفوها وين راهي تتقارب، العدد اللي راهي يتقارب عنده. Par exemple la somme de 1 sur n carré plus n، هادي قلنا étudier la convergence et calculer la somme. كاين طريقة واحدة، هذه équivalence تاعها هو شوي درناها من قبل، الحد الاكبر على الحد الاكبر، ما تولينا la somme de 1 sur الحد الاكبر هو هذا والحد الاكبر هو هذا n carré، وهذه راهي converge car alpha est égal à 2 supérieur à 1، راهي série de Riemann، série de Riemann. دروك نشوفو on va calculer la somme de cette série. De cette série. دروك غادي نكالكولي la somme. هادي la somme de 1 sur 1 carré plus n est égal la somme 1 carré plus n، نخرجوا n عامل مشترك، ما تولينا 1 sur n 1 plus 1. هذه هي. دروك هذه شنديروا لها كيما درنا في l'intégrale، كيما نديرو مضاري في l'intégrale نجزئوا المقام، ما تولينا a sur n plus b sur n plus 1. هذه هي. ودروك نوجدوا ال a وال b، هادو كامل شي يساوي لنا الاصل اللي هو 1 sur n fois n plus 1. دروك هنا soit توجدها تنشر ودير المطابقة وتوجد a و b كيما مضاري، ولا الطريقة السهلة باغي توجد a، نشوفوا المقام اللي يعدم لنا ال a، اللي يعدم لنا المقام تاع ال a هو ال zéro، خاطر تعوض n بال zéro تعطيك zéro. دروك نضربو في المقام تاع ال a، باش تولينا a plus b n، خاطر ضربت هنا ال n تروح مع ال n، وهنا تولينا b n sur n plus 1 est égal à pardon n sur n fois n plus 1. نختازلو عدد باش نعوضو باش بلي عدم لنا المقام تاع ال a، معناتها ال n غادي تروح لنا مع ال n. دروك تولينا a plus ال n نعوضها بال zéro، ما هذه كامل تروح لنا بال zéro. هنا ال n اختزلتها مع ال n، تما تبقى لنا واحد على n plus un، نعوض بال zéro، واحد على واحد تعطينا واحد، تما هنا تساوي لنا الواحد. نشوفو ال b، b est égal، b غادي نضربو تما في ال n plus un، نضربو في ال n plus un، تما تولينا هنا تولينا a fois n plus un sur n plus n، pardon، n plus b est égal à n plus 1 sur n fois n plus 1. هذه تختزل مع هذه ونعوضو بلي عدمنا المقام تاع ال b، اللي عدمنا المقام تاع ال b هو moins un، غادي نعوضوها هنا. ال n plus un راحت مع ال n، moins un، تما un sur moins un، معناتها b est égal à moins un. هذه هي، وال a وجدناها un. دروك نعوضوها هنا، نعوضوها هنا، تولينا un sur n moins b صبناه moins un، moins un sur n plus un، n plus un. وهذه يعني كي وجدنا هذه اش نديرو؟ نديرو la somme تاعنا. La somme اش تساوي لنا؟ نسموها S n est égal U un. هذه طريقه واحده، طريقه واحده ينحلوا بها كاع les sommes اللي توجدهم. U 1 plus U 2 plus U 3 plus U 4 et cetera jusqu'à U n. دروك ال S n نعوضوها، ال U 1 غادي نعوضو هنا ال un، واحد على واحد، هذا هذه تاع ال U 1 نعوضو بالواحد هنا، كما تولينا واحد، واحد زائد واحد اثنين، ناقص واحد على اثنين، plus U deux، دروك نعوضو بال deux، un demi moins deux plus un trois، moins un sur trois، plus U trois، نعوضو بال trois، un sur trois، plus trois plus un quatre، moins un sur quatre، moins، عفوا، un sur quatre. تقعد تكمل تكمل حتى لوين توصل، حتى jusqu'à un sur n moins un sur n plus un. هذه هي، توصل حتى لهذه U n هذه. دروك نشوفو la série، نشوفوها، لازم نشوفوها كيش راهي تمشى. un moins un demi، تما ال moins un demi تروح لنا مع un demi، moins un sur trois تروح لنا مع un sur trois، et cetera، moins un sur quatre تروح مع moins un sur quatre. تما هذا دائما يروح مع هذا، وين توصل؟ توصل حتى لهذه، تروح مع اللي قبلها، هذه مع اللي قبلها، تختزل مع اللي قبلها، خاطر ال un demi راحت مع moins un، moins un demi مع ال un demi، moins un sur trois مع ال un sur trois، moins un sur quatre تروح مع ال un sur quatre، moins un sur cinq، jusqu'à حتى هذه تروح. ماشي يبقى لنا الواحد، يبقى لنا هذه، كما تبقى لنا ال S n تاعنا. ال S n est égal à، تبقى لنا هذه، تبقى لنا هذه وهذه، un moins un، تبقى لنا un moins sur n plus un. هذه هي. نديرو la limite de S n، n tend vers l'infini، égal à la limite de 1 moins 1 sur 1 plus 1، n tend vers l'infini، égal à quoi؟ 1 sur l'infini، puisque هذه l'infini plus 1 l'infini، 1 sur l'infini 0، يبقى لنا 1. هذه la limite، la limite 1 moins معناتها 1، معناتها هذه كاع la somme هذه، هذه la somme هذه راهي تتقارب. وين راهي تتقارب؟ راهي تتقارب عند العدد واحد. هذا هو. شوف.